أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 254. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبله يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.